عم بيسمعها طعميها فستق. وعم يعطيها بزر. نصايح كيف يستعملها. سوبر مام يوميا 8 المساء بتوقيت السعودية على LBC الفضائية اللبنانية. هذا البرنامج برعاية نسلة، بداية صحية لحياة صحية. لإعلاناتكم على قناة LBC الفضائية اللبنانية يرجى الاتصال بروتانا للخدمات الإعلانية على الأرقام التالية. صحتين. مباشرة مع مارسيل غانم، أسئلة لم تطرح، أسرار لم تكشف. سوريا حوار على فوهة بركان. حي العرب على الاستثناء الآتي من المغرب. ليست هناك علاقات بين المغرب وإيران. حي العرب على أطفال ونساء وشباب عادوا إلى فلسطين. مباشر مع مارسيل غانم، برنامج عربي يستضيف شخصيات عربية، ملوكا، رؤساء، وزراء وخبراء في السياسة الدولية، الإقليمية والعربية. تواصل دائم مع الشباب العربي وتقارير ميدانية. مباشر مع مارسيل غانم، الاثنين 9:30 مساء بتوقيت السعودية على LBC الفضائية اللبنانية. يلا طماطم منتهى جاهزة؟ أكيد جاهزة وناطرتك، بس هودي شو عم بيعملوا هون؟ جبتهم يصوروا. يا طز فيكي طز، طز فيكي طز. مباشر لخطابة. مباشر، يلا بنبلش؟ okay. يا شعبي الكريم. كريم. ما لك خلق تتحرك. بيقوم المطعم، يقوم بكير، ينام بكير، وشوف الست كيف بتصير. عمين؟ ليش عم بتصرخي؟ وهيك المطر عم بدعي الشعب لحتى يعمل ثورة. بعطيك اياها. هيدا الغي عميد غيره. okay okay. فيا طالب البندورة من قفا السنيورة. يا طالب الدبس من قفا.